بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. أنا أقول كلام عن أخباره ننتي إنما يستجيب الذين يسمعون. شرون يعني أنكن النبي خرندي خمن يمنو شرون يعني ينكرندي خمن شرون يعني جابني يناتونغندي ينانيا شركاندانتو شرون يسمعون إبراهيم تونغني إفروغتي hakkilengiya torungiya nan kumyani idan krendi xamnenga igan ñumunu igan jadini ina tongondi ina ña serkanantuwa walmauta xa furuxa walmauta la yasmaun almauta la yasmaun furu kuta famuku donc kafrini ni furu ñaya ko angana konkri moxo katta silamaxondina intamuku sakati bimana ina nyumu sakati na tongondi sakati na kande nam yamba asumullah malla gadi susu dal khiyamang ko tanga grande kudo furukusu yani mumi kudo kafirni ku mumi kudo yani munafiqni kusu islamini kudo kafirni kusu malla gadi su ndu al khiyamang ko tanga summa ilayhi yurja'una isurini sage katalla kallem palle wundi nga nanti Allah jonne na khani bani sugali anan kibariti angolunga anan tuindikia anayila nan tugata angolu ko khati naam وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مشرك ننتي كافر ننتي مكة كنتي خرسكا كنتي لولا نزل عليه آية من نكاوا في غوري كما ينقى الله فارن كما أغنى آية نانا مفردنا كاوا في غوري أما أغنى جمعنا كاوا في غد أغنى آيات كاوا في غد آية كندو أغجات يوم خيخا كلا بكرم كنغة ما شفاي ما تما خد شفاي باو ولا ما خرنا ننكسر أنتينا يا نا كندرة ما كان كنتي كمان يكوا في غورة كما ينكا الله فارنا من ربي نجري أكمل نقيا كأسا موسى وناقة صالح ومائدة عيسى كمان نكو كوا في نميني كما ينكا محمد خايا نجري محمد كمان بني أغنى النبي من غني خفارن غني تونغ غني شو قل محمد أنا كومي دعنا نانتي دعنا إن الله قادر الله نرنيا ننيا الله نكتة ننيا على أن ينزل آية نكوا في غوريان قبي أو خرنا على أن ينزل أو خرنا على أن ينزل يعني بالتخفيف الله نرنيا ننيا الله نكتة نكوا في غوريان كان يقول خذا كذي ميمور ده الله رأي فلان كان يعلم كورو كنغو Qur'ani ki ankoro kube kaji kongo kaka kube ni kongo kondo Qur'ani ankoro kongo Qur'ani ni kawafi shutila ni Qur'ani nkenga ma kitabe kutuku idi yilla ni jidi ni nakati serante ke jidi Allah ndeke nakati kem se kawafi khorewo agana li ngalla da Allah rayi ngana ke Allah ni kapana nyaite walakinna aktharuhum kanda ku kafir ni ku mushrikin andi foko do ngorde la ya'lamuna intatwa yani kawafi ke ganari funde ganyana falle man nyana falle ماذا بعدها ليس من بعدها إلا الخلاق والدمار كن ينانا فله هل كن ينانا فله كوافي غناري كذا ما تقول من ينانا فله هل كن ينانا فله نعم
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون ما من دابة في الأرض دابة باني سنتني يكي يا خن كما أنتني يكي نخونا ولا طائر يلي سنتا كامبين تي سنتا يطير بجناحيه أغا كامبين تي كامبو كفيليا إلا أمثالكم ما كانت يشوغني أمتون نياكو خمغونا يشوني تجفوني نياكو خمغونا نانكي الله دا إن الله خلق ألف أمة 600 في الماء و400 في البر ها الله دا وجوني أمة تغا وجوني أمة كمون تمني جينا كمون نغتياني دوما تندكو نانتي جاغا دابني بيرينغا جينا يامبو دابني بيرينغا كمونا جاغا إخاني ومتوني أغو خمغونا إهاتاجيني كتالا يا يعني إهاجوجيني الله يا إتغاندين الله نتغا يارجغاندين الله نيارجغانا إدرانتا هما أنا الله يا مخا الله بانياني سكانا خفلو كن دابني شو خبارنا الله نشكسوا سكانا سنتي الله فالي ها إخاني أمثالكم تلفوني يعني وخمغو متوني يعني وخمغو ومن غير كم غدو الله دا وجونه أمة تغا وجونه أمة كمون تمشوني جناي كمون نغتاني جون نعم ما فرطنا في الكتاب من شيء وما فاركي فوق وما روكي القرآن نخونا هر بوتشيني وما فاركي ده وما روكي القرآن نخونا من شيء هر بوتشيني يعني oda suro ke qur'an na kuma summa ila rabbihim yuhsharuna alaka man ko tanganari ashundina nan kidi Allah jomme na gane har da bani ku shundina nan kidi Allah jomme na gane da bani be gennu giya ku be ni gennu ganka iga di toro ni tambon tu gani ya iga ni tambon tu gani dire bi Allah na ki shudanga yani khashunya dore juranga da bani ku ishunya na dore juranga yani shranka afri iga ne kita janna ba imbe no man ko يقول يا ليتني كنت ترابا هل قاعد الدابا يا من كاينين يدوري جرايا نواشرون الجنة دو جهنم أنا الجنة كيلو جهنم كنتينا أنا وري أنا دابا بأنا يشري جلوني أنا رونا نخونا أنا يبونتنا أنا شتا سالين كما أنا نتدو كينيا باتنا الخيامة كون بني لانيا خورو كون كينيا نلاكي الله غنو تانغ الله غنو تانغ كافر أونا كافر نياني كينكو يقول يا ليتني كنت ترابا نعم والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم والذين كذبوا بآياتنا كبين كده القرآن ركنا نكري na garanti na mbarto woni ni tay sumun lungunto nyani mene lungunto nyani yo angana kande nkilen ko itoro lanta muku angana yani lungunji ganin ko itoro lanta muku ba lungunto nyani wobukumun mumunto kani khadi mene irante digamu ki kande digane irante digamu ki tongu digane bawo ira kumumunto nyani fi zulmat ini bitam binne ngade nyano ko kasra hum bitambinne musika hum bitambinne nafa hum bitambinne bidambin ka hum bitambinne man yasha illahu yudillu Allah kana tirebe tankum den kanu anan tankum dinga o man yasha Allah kana tirebe hakkan den kanu yaj'aluhu wa ken kama nyana ala sirati killenya kama mustaqimi atrawantini kin Allah gani bi kan den kanu Allah gano kan den kanu Allah gano kan قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين قل
أرأيتكم يا لا خمسين كبار ما قل محمد كي أرأيتكم أو يعني أخبروني خلين كبار با إن آتاكم عذاب الله يلي الله ينغن قتين ناركتك الدنا نقوم ياي هلك ينغن ناركتك واتم ناركتك وشبون ناركتك أو أتتكم الساعة ما alfiyaman can yin me ganari bene alfiyaman can yin me gana ko fi dubana alfiyaman can ga shi dubane ataduna ghayra allahi taduna kana allah tananya khiliba ma kana allah ya khili endire kana allah ya khili o angana ro fannin no nga bimana ngo fure no fural lenne weyengiri bambu shungiri je fankenga ji fure kata banni chu jingoro no fure no nga كندرا شو لا غاشان كتلا يا الله يا الله يا الله كندرا خان الله تمن كريت اللي كندرا يو كان الله باني يخليو نعم كندرا كان الله تمن يخلي با إن كنتم صادقين يلي تومتو كنا خلي جابي خذا كيلي خلي كان الله تمن كلي كان الله يخلي نعم بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون بل أتي تدعون إياه تدعون أتنبانكوا على اللف والنشر المرتب نعم بل إياه تدعون خنا الله باني خلي فيكشف ما تدعون إليه خلي منين كوبني خلي كنا ورجي بكا خاقلون نغنا kuna kampi baka kakiru nogonga kana mungudo kunga kana labanya khili kana ro musibondo bonindo toran no watenga na laga na labanya khili makanya fe angana nyole na labanya khili musibo ngana kita koringa nan kita na labanya khili bal angani kebe khili kenna ko siwurgi bakkan law insha kana linga dan alla danga watan sauna ma kay mungudo fonga kay fon kille tokononga tushirkuna kada ni ken kapalla ifilla ni khana ko tek lilla khana tokono khana mungu den naam anya ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولقد أرسلنا رسلا ودفاري قد يا خيي إلى أمم كتا أمتوننا من قبلك أو يعني قبلك أن كان النبي كان من كني سلة زائدة ودفار قد أخي أن كان النبي كان فأخذناهم ودفن فارهم متون أديرك بالبأساء كفقراء قتنا أدو براج الليخينا والضراء أدو واتقتنا أدو جنجروننا يعني وهي الأمراض والأسقام والآلام بمعنى وجرك تكوكوا لعله دكتكوا يتضرعون من ولا خرخسنا كتا الله يعني مؤمن أننا وجي الله خرخسنا كتا الله يا كافرين جنة نوتي أقلني يحلك يدو ينغن كتينا شاد جهنم بخلن دارين خمومن جنة نوتي أنقلني نغن كنا الله بني ننشرون بيا شاد غكلا يلنا كرواتكنو أنت لا الجنة bawo an kenne nyan jo falla yo ka kafirin ke ngana wati yalla da yanga kata dunaya kina sada bi jo yo yanga kata korenga jahannama Allah da tanga kafira ngade kafira kummanya فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلولا من نخشبوا ننشد من نخاني
إذ جاءهم بأسنا ويندن قتل قتنغري كتكو كافرنيا تضرعوا من نجم الله رخاصة دي لماذا لم تضرعوا من نجم الله رخاصة دي قال لم كتفر دنتانو غنغلي نافسرني كل من يكوا فلولا من نقان تجدي إذ جاءهم بأسنا ويندن قتل قتنغري كتكو كافرنيا تضرعوا من نجم الله رخاصة دي إما الله رخاصة من نجم الله رخاصة إما الله رخاصة باو ولكن قست قلوبهم يسنم مكوا كاوان توني كوا يسنم إنه يفي كاوان توني يعني ما رقت قلوبهم ولا خشعت سندم من نو سندم من مغيان كاوان توني وزين لهم الشيطان ما كانوا يعني يعملون الشيطان ينبغون دي دنا ما فهم كانوا يعملون يعني كندبرني من الشرك والإناد والمعاشي بمعنى فاشروا عليها يعني يقول لي بروبي دبرني دي قال لك فلكابي كافراهو خلان قطاهو اللان كتيه بمعنى شنو من ينكوا شيطان ده كن يرغنا يامبي كاني كافراهو مشركاهو خلان قطاهو فاشروا عليها يوي الدنيا أكما يقول لجني أكما نعم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فلما بربي نسوا ما إذا منقود فونا إذا فنتغنونا ذكروا وقد سمعني به تتنا كنا من وقد فقراء بجنبيا نا واتن جنبيا نا مصيبون جنبيا إما يلي فلو يسون منكوا الله ودي سمعني تفويا واتكود فقراء ودي سمعني تيا خاي كما يلي فلباني إذا دومون نجاي وإلا مغلق لنا يلا ولا مننا فتحنا عليهم أبواب كل شيء وده نيمان شوفون لك من كتيا وده كان قافاي مي والله نيمان قفوفنا أنا فهمت فتحنا عليهم أبواب كل شيء وده فون شوفون لك من كتيا وده خير شوفون لك من كتيا من النعم والرزق وده كان يمان كبرنا استدراجا مرسل لنا يا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون نعم وأملي لهم إن كيدي مكين ودنا استدراجا لمرسل ودنا نيمان كل لك من كتيا كودو ميوي الله نيمان كنجن كوفنا حتى إذا فريو ما درينا إذا نغالي نانشوتي نيماني كويا إذا إكونغا شيدنا إتا يعني أوتو بما حتى إذا فريو بما أوتو نغاشونتي نيماني بأوغدي كينيا نغالي تيا إذا شيدنا أخذناهم وخسرنا نيهالك ميانغان قطع بغتة جوية كما كلم خسريا فإجاهم أننا دقني مبلسون كيكلين كتانو غنيا من كل خير جل خير سوا كيكلين كتانو نانت خير تفيدنا ما وكلل يكتا عليك اللي أنا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا يعني يمو بني كده دوتونيتي كافرا كونا نا دوتونيتي مشركا كونا الله دي خوكان كتوم الله دي حلاكي الله دي كريم يانغان قطا يعني كوبني كده دوتونيتي كافرا كونا مشركا كونا والحمد لله تيغاي الله دانو رب العالمين الله تدغني تليفوني شوشو كمان وتي الحمد لله رب العالمين أتمواني القرآن نقوم نقطعكم ما كنا كنتو قتلوكم تكون كنتو سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين ما كان يرغى الحمد لله رب العالمين سورة الجمر ألقري أكري الحمد لله رب العالمين سورة خاتم أين قد الحمد لله رب العالمين أتمواني القرآن نقوم كنا قتلوكم كنا كنتو نعم ها صفات هي ونفر غالب صفات ها ولا خير خير الحمد لله رب العالمين هذا هذه نقول كنت سرنا
نعم. قل أرأيتكم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصرفون. قل محمد أنك كافر نكرني با كم مشركين كوبني كدا أنغارندي نانكي الله نكري نين قرآن لغانا نكري كو خلان قطو يكرني با أنن تدنا إن أخذ الله سمعكم الله غنا خمغلو لغا بكا خيا خطركم مغلو بيغاي سرمادي بيغاي نارغا بكا نخونا نلونغوندي وأبصاركم نخوري لغا ni ibugu kaya kunno ko na kafintinde yani wa khatama ala qulubikum khachondo munga na tuagulaga na busu bakano ko nga tuagunta kano ko nga tuagusuma den tano ko nga alla gana ku fini sikki de bare kayo hamuguyu khawallu khachondo tuagu na kullaga bakaya man ilahun ya la kambaki ko tanagani de غير لا الله تنغني كنا ياتيكم به أراداريني كيفو كوانيرو ياغو كودو تورو كودو بيونا سوندو ميسينو خونغا كان كمنين كاتكنا انتنو غاو انظر توحيد يعني كيسونا دي انظر الله تياني النبي مفايبا كيف من مقاني نصرف الآيات oga aya ni laga ni banga ni futam panci ku soro danga summa hum sajikuna yasdifun yuridun ويميلون يدو بالونو بكا يفالكو يميلون بكا آينكو يتتموني. نعم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. قل محمد أنت كشرو دانا خد كم مكان كو دانا كو خريشكان كو دانا كو مشركين دانا أرأيتكم خدين كباري با إن أتاكم عذاب الله الله ينغن قتين ناري كتخيا بغتة جوية يا خمخا مانا ورول نغن كوا جوية يا خمخا أو جهرة ما بناري كتخيا كيران يميا كوي جوية يميا كوي كيران يميا خيا خنداداري كتخيا هل يهلك بمعنى ما يهلك إلا القوم الظالمون. سيرسون تعالى كني ما كان تسيرون يقولوا دو تونيتي كافرا خندو مشركا خندو بداندون كان خندو نافاو إبانيا حالكني إبانيا حالكني ما تنيا إذا نانكا تينغناري مؤمنين دو كافر نيغامي نكونا كافر نيكو حالكني باكي هربان دو مؤمنين كو كتاما أنا كافر أدي غانكو فانكين دبي يعني مؤمنين كافر نيكو حالكي مؤمنين هربان منيا يعني توكادي لوتي غانكو الله لا ida buku shawutu ni alaki bawo mumini manino ko nga mumini ko lutu di kadum ko mbani anita kutu kusuni kafir ni na yani kafir ni ko ngala kinar baranta mumini ko kitana yani wa ma dalika ala allah ya aziz kel sallama fi kawa fi taydu naam sumulu ngayra ha naam lawdi وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. وما خفارو كو كايكي فوفو شو خنيا خني مخا ماغانتا اوغدي خايندي كينيا نيمسي وساندانا المؤمنين دانا تي الجنة روينا نينا غونغو نديا كافن دانا تي جنة روينا فمن آمن سريبي غنا تونغوندي يعني سريبي غنا تونغوندي انغا غولي شرو لغا واسلا انغا غولي شرو ندبري فلا خوف عليهم كونكو من كالنغا ريا غريدي انت كان كالك كاني ولا هم يحزنون يكر فلقا قد انت شنو نخد الله قالنا كنيا ودو
silamin do mu'minin le mun sudanga na'am والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون والذين كذبوا شربني يقدر يعني النبي نمو يفر لغا إني غاراندي يقدر أو آية لغا قرآن لغا نكري نغاراندي يمسهم العذاب ينغان قطع نكم ميمنا كوي ينغان قطع نكم كتنا كوي بما كانوا يفسقون بسبب فسوقهم بسبب ما كانوا يفسقون فانتبهوا ما يغنى إذا فاسقه نمبغو الله نعمر خلنلو الله فارو نعمر خلنلو نعم يعني ينغان قد كنا سببون فاسقه كسببون يعني بسبب فسوقهم بما كانوا يعملون بسبب ما كانوا يعملون يفسقون نعم قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون قل الله جل النبي من يامي ننتناكو كشرو دعو كمكانكو دعا كقرشكانكو دعا كمسلكين دعا أنا أنت دعا لا أقول لكم إني خزائن الله إذا ما كو دعا ننتي الله نيمان كله ممرانتين كيده ما كو دعا ننتي أرجع مرانتين كيده نيانك أرجع بوجنو كتاكايا إذا ما كان كو دعا ده ما كو دعا ننتي خير نمرانتين نو نيانكata خيري كي فوتو كتا كما جانكو خداغا نا كل اقول له ان خزائن الله ولا اعلم الغيب جما بوران ننتي خايب خاتو دي لا ننت خايبوتو يعني عالم الغيب ولا يدير على غيب ادا الا من ارتدى من رسول فاروق كون خايب بوتينتو انا يشرن كو تنتكنتو نا كنيافي الله كان دنيا فاردنا انا خايب نينتو شرن كو تنتكنتو ولا أعلم الغيب أن كنت خايبوتو فندي أي خادين تنغا باتنا إن كنت كنتو يلا فوف الله كما وحينا خلقت من تتو إنت كنتو وحي بين خلقتنا نكنياتو ولا أقول لكم إني ملك جما كوكدا ده إني ملك من الملائكة نانتي كني ملائكة نيا جيلي الله ملائكة تكانتونا إنك مكن كوكدا كوي يعني إن أقتدي إلا ما يوحى إليّ nke to kini fo swa maganta kebe ga kay katinga falle wahayu be gari katinga de fara be gari katinga nke to kini do kenya batanga ta kul muhammad nan tiku kafin da ku mushrikin da no hal yastawi al-ama wal basir finkinte do yakante kunna bana ba kafi do muslime kunna bana ba tongudo gare kenna bana ba yani bida gume do sunne gume kunna bana ba mumini do munafiqi kunna bana ba hal yastawi al-ama wal basir yalla finkinte do yakante nan bana ba أفلا تتفكرون كاكو كانت تشمني كانت تقشني كنا نتمنى دانوا نعم وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون نعم وأنذر به الذين أن يملك نيغونغو تيكي قرآن يا يخافون كوبني كنا أن يحشروا ننتي القيامة كوتنا يريني وندي باكي خبرني يا نانكفيني يا إلى ربهم كتي كمان ننتي كمان يومنا هاي أن كن يمواني قوم تكي قرانيا ليس لهم من دون الله ولي إذا كان كنت ننتي جمان دانا سنتي دانا بيشانا سنتي دانا كمان الله يا ولا شفيع إذا كان كنت ننتي خنجون دانا خنجون دانا قبي كمان الله يا لعلهم يتقون كودو ميوكنا الله يا إنا دو تنغالا نيامر خنين شوك ندنا إنا كتالا نيامر خلا كندنا نعم ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون
يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. نعم. الله تفارنا ولا تطرد الذين ما يمون قتدي من يعني بقى ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي شعوبين يقلا بتا شعوبان دول للنا يقلا خلي شعوبان دول للنا ننتنا كون قتا كوي يعني بالغداة والعشي يريدون وجه يقلا الوجه يامرنتي الله بكيكيا يقلا الوجه يامرنتي الله خيلكيا ما عليك من حسابي ومن شيء يقول سندنتانو إنيا مسكين اليو إنيا فقارو يقول سندنتانك نمدي كماو لا من شهر بوتشينه وما من حسابك عليه من شيء أنك بيجنا أنك كروس سندنتيكا كما مني نانتي مسكين يعني فقارو يعني أي فتترودهم أن نقصلغني قطع ما قطع ده أنني قطع سو فتترودهم أنني قطع سو فتكون من الظالمين أنت محمد نعاني ندوتوني مندانا يكودي أنا دكتور أقول أنا كويس. لمن شهيب ابن السنان الرومي أو سرعة فلك كوا. ننتي أن ابن مسعود قال مر الملأ من قريش برسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده شهيب وبلال وأمار وخباب وسلمان وغير ذلك يعني من ضعفاء المسلمين فقالوا جماعة وندن يلا فارن جل كويسي كون جماعة يعني كن يلا فارن لو كو فقار كو مسكين يلا فارن يتاخنو أبي ومثلا أبي وديغامونو كويسي كو يكن جماعة دانجي الله فارن يتاخنو فقالوا يا محمد أرضيت بهؤلاء من قومك أنت دونك كسروا جلان شرو أنشرو شرو خورين قبل أنشرو النخونا angende ku komwa sugandi ku fuqaru ku miskinani ku tago angu khababu ki taganya ni kwa khababu ibn al-arat nan takenya taganya taga wani Allah bangala jwani tagedo tagambala kuma khababu fatitwana nya akenya mani umar ibn al-khattabi khono ya kharando kini kharamundi ni goro islama khuna khababu ibn al-arat kifare ni khata kiyankin do ko anta kunu kundu shuhaib wani de bilal yani de ammar ibn yasin ande khabab ibn arati ande salman al farisi ande wa ghayrihi wa kuntananga min do fa al muslimina iki muhammadu danga aradita bi haulai min qaumika haulai alladhina manna allah alayhim min bainina kiku miskinani ku fuqaru yo allah fonnan ci ko danga tikoy kuluna al janna ya no ku سرقوا رتقنا غدا نانو أنا نسبر طبعا لهؤلاء إذا كنا تتوكني دمبتنا نندو كسرو لامبو تقدون يكوي أقول هذا توكين دمبتنا نندو كسر مخيان قطو نندي تقدون يجي فارنا أتردهم يختبا فلا ألك إن تردتهم نتبعك أما يوشنا أنني قطسو موكو غير توكين دمبتنا فنزلت الله هذه الآية الله ولك آية الناس ولا تترك الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه الله ولك آية نقل كنا الله قارنا يعني يمولين خطأ كل الله قارنا يمولين خطأ كل يعني كنا يخطأون نقول الله يعني تلومون دين أقول كنا يرون خطأون نقول كنا تلومون بكان دك الدنيا شندان خطأون نقول يعني الله قارنا كان خطأون Allah ni kata unu Allah ni yana talwandi ke fara nya mulana ku shuru katare ba o shuru khoro ku beni ke dangi kundu atama khinte ni kumna ro dina ngata dina ngata ndina e ku ka kan torono ku ka kan toro na ana shira ke fa falla akhi ni ko ayiko na وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين
وكذلك فتنا بعضهم ببعض الله تكندي نانيو ورسولون جاربيتي نياي نبنني جاربيتي مسكين نينا na cembento jarabiti sembara lokonga na miskini ni ka jarabiti banneni nga na sembara lokonga jarabiti cembento nga alla da adam remunga alla do jarabiti meya yugona nya banna yugona nya fukare yugona nya cembente yugona sembara lokhe alla do jarabiti meya o na yani liyaqulu kudo banneni kunati cembento kunati yani